اللي كان الاموي وكان نوبير الاموي وكان الافيلال حين المحجوب بن صديق، هادو كاع النقابيين اللي كانوا حينما تيقولوا بان كاين هناك مثلا الاستعراض ديال فاتح ماي والا كياخذوا الحيطة والحذر. اما دابا ولاو كيجيبوا اللافتات ولا يجيبوا الدريات ولا يجيبوا الشيخات، ولا كل شيء مشري، كل شيء مبيوع. اش بقى من نضال؟ واش بقى من نقابات؟ واش بقى من دفاع على كرامة المواطن؟ ما بقى حتى شي حاجة. هذا الشيء زعما بالعين المجردة ما بقى لا ناهي لا منتهي. كنتي كتشارك شحال؟ كلشي. انا كنت في la CNCE وخدمت وخدمت وخدمت، ولكن زعما كانت كيفاش الاحتفال كان تيكون اليوم؟ وقلت لك عيد الشغل كانوا كياخذوا ليه 1000 حساب، لا من ناحية الحراسة ولا من ناحية الاستعدادات الامنية ولا من اي حاجة. كيخافوا من داك يكون داك الانفلات امني ويصدقوا في شي حاجة لا يحمد عقباها. اما الان لا من يحرك ساكن، واخا مع شنو دير لا من يحرك ساكن، دير اللي عجبك، صايب اللي عجبك. انسان المشهد راه كاين، حتى حاجة من غير هادشي راه ما كاينه. رايك في الشعارات والانجازات؟ والشعار شنو غنقول لك؟ انا غادي نغير هادشي، ما غنغيرو شيء، سمعتي؟ لان داك الشيء من السلطات العليا قضية شغلها مصايب. انتم ما تنساو بان انتخابات اضرابات المعلمين اش داروا لهم؟ فرقوهم فرمشات عين. كنتي في الاضرابات ديال 83 81؟ وما تسالنيش على شي حاجة اللي هي بعيدة من هناك، سالني على اليوم ديال شنو كيفاش كان. المقارنة. المقارنة، اش من مقارنة؟ حاجة كلها كيجيبوا الشيخات والفولكلور في فاتح ماي. ايه راه واحد الطوموبيله من اللور كتشوف فينا وكتصور فينا، بلا ما نزيد نكمل معاك وصلت عليك. يلا تبارك الله. الله عليك.